السلام عليكم اخوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلاج. نتمنى من الله لا سيونس الاعجاب ديالكم. ما تنساش دير جيم بارطاجي افيك فوتخ امي. فهمتي؟ المهم لامورتيسمون هو واحد لا كونستاتاسيون كونطابل، واحد الكونستاتاسيون، واحد المعاينه كونطابل دو لا بيس نقصان دو فالور d'immobilisation dépréciée avec le temps. هو واحد الكونستاتاسيون معينة اون كونطابل دو لا بيس نقصان ديال واحد الفالور ديموبيليزاسيون سو ديبريسيون افيك ثلاثه ديال الحوايج. المهم لامورتيسمون بالعربيه هو مثلا انا مشيت بغيت شريت واحد الماتيريال باغ اكزومبل ما اي حاجه، مثلا ناخذ باغ اكزومبل شريت مثلا شي تليفون اولا شي حاجه، بغيت مثلا شريتو وداز عليه واحد المده مثلا واحد العام، ياك داز عليه واحد المده ديال واحد العام، وبغيت نعرف داك التليفون بشحال كينقص القيمه ديالو. هذيك هي لامورتيسمون بالعربيه هو الاستهلاك. إلى كونستاتاسيون معينة اون كونطابل دو لا بيس هو المعاينة ديال النقصان لا بيس دو فالور ديموبيليزاسيون، القيمة ديال دوك ليموبيليزاسيون سو ديبريسيون افيك. كنحدهم افيك تخوا شوز. عندنا لو طون يعني الوقت، عندنا لوساج هو الاستخدام، اما كنقولوا لوساج اما كنقولوا فاكتور فيزيك. مثلا ليساج مثلا بحال مثلا مشيتي شريتي شي تليفون نيت، شريتي ودازت واحد المده ديال مثلا ديال دوز اني ولا اني، المهم بغيتي تعاود فيه البيع. اول حاجه ملي غتمشي عندك مول التليفونات، اول حاجه غادي يسولك هو شحال استعملتيه، شحال مثلا استخدمتيه، شحال المده ديال الاستخدام ديال التليفون، عام عامين اكسيتيرا. وكاين لا بروغري تكنيك، هما الجوده ديال ديك الحاجه، الجوده ديالها. مثلا شريتي تليفون هذا العام، مثلا شريتي تليفون، ناخذ مثال ديال التليفون نيت، شريتي تليفون برو ماكس ياك، ودازت العام وجا في بلاصتو شي تليفون اخر، بحال مثلا القضيه ديال نوكيا مع سامسونج. في الاول كانت نوكيا، ولكن من بعد تطورات ديك الجوده، تطورات ولات نوكيا ما كتسوى والو، كنحدو حتى من الجوده ديال ديك الحاجه. لامورتيسمون ايت ان تكنيك دو نوفولمون دي موبيليزاسيون، هو وسيله ديال التجديد ديال لي ماشين مثلا اللي كانوا قدام في الشركه. لامورتيسمون بيرمي de répartir le coût d'un élément d'actif immobilisé sur sa durée probable de vie. L'amortissement permet de répartir le coût d'un élément d'actif immobilisé sur la durée de vie probable. هو كيعطيك القيمة. لامورتيسمون كيعطيك انه بشحال نقص، يعني الميزانيه ديالو شحال نقصت. مثلا شريت تليفون بشحال نقص مثلا ما بين اني واني، بشحال كينقص هذاك الايموبيلي مثلا ان ماتيريال دو ترونسبور، مثلا شي كاميو ولا شي حاجه ان فواتور، كيعطيك القيمه ديالها شحال نقصت ما بين اني واني، وكيحدد لك حتى المده ديال الصلاحيه ديالو لا دوغو دو في، هي مده الصلاحيه ديال ديك الحاجه. مثلا بحال مده الصلاحيه لا دوغو دو في بغينا نشرحوها، مثلا بحال خديتي شي دانون اولا شي حاجه كتكون مكتوبه عليه التاريخ ديال الاستهلاك، هذيك هي لا دوغو دو في، هذيك هي التاريخ، هي مده انتهاء ديال الصلاحيه ديال. المهم لو رول دامورتيسمون هو كاين بلاتي. اول حاجه il va corriger la valeur des mobilisations، كيعطينا القيمه الحقيقيه ديال داك الايموبيليزي. مثلا كيعطيك القيمه الحقيقيه ديالو بشحال، مثلا بلاتي شي مثال، ناخذ تليفون نيت التليفون قالك il va corriger le rôle، يعني الدور ديال لامورتيسمون il va corriger la valeur des mobilisations، كيصحح لينا
القيمه ديال داك الايموبيليزاسيون. مثلا شريناه مثلا ب500 درهم، وغيدوز واحد العام خاصنا نعرفوا وشحال مثلا القيمه الحقيقيه ديالو، شحال غادي ينقص ما بين عام وعام، وكيعطيك القيمه الحقيقيه ديالو واش ساوي ولا ما ساويش. اون برانسيب يعني برينسيبال يعني اون برانسيب tous les immobilisations causées de dépression avec le temps amortissable. كنعرفوا ان كاع جميع لي موبيليزاسيون كويز اللي شريناهم حنايا دي بريسيون كينقصوا افيك لو طون. دي بريسيون هي النقصان، قال معايا، قال دي بريسيون هو النقصان افيك لو طون سون امورتيزابل. شحال ضربنا سون امورتيزابل، انهم كينقصوا القيمه ديالهم كتنقص عام لعام. يعني دابا قلنا في التعريف ديال لامورتيسمون هو واحد لا كونستاتاسيون معينه اون كونطابل دو لا بيس، النقصان ديال ديك الفالور دو موبيليزاسيون دي بريسيون افيك لو طون. اي حاجه شريناها القيمه ديالها عام ورا عام كتنقص. ملي كتنقص القيمه ديالها تما كنهضروا على لامورتيسمون. زيد قالك certains immobilisations ne sont amortissables pas. قالك انه شي واحد جوج ديال الموبيليزاسيون ما كينقصوش ما كينقصوش القيمه ديالهم ما كتنقصش، بالعكس اما كتزاد وكتنقص. مثلا الا مشيتي لاكتيف ايموبيليزي غتلقى الفون دو كوميرس مثلا بحال شي محل ديال البيع، القيمه ديالو ما كتنقص بحال شي محل ديال البيع وديال الشراء. ياك داك المحل داك مول المحل ياك مره كيربح مره كينقص. مثلا داك المحل الفون دو كوميرس داك المحل مره انه كيتزاد الارباح ديالو، مره كتنقص. حنا قلنا بلي لامورتيسمون القيمه ديالو كتنقص، دونك راه ما داخلش هاد الفون دو كوميرس في لامورتيسمون، ما داخلينش. ودي تيغان هما الاراضي لي تيغان هما الاراضي القيمه ديالهم مره اغمونت مره الفا دوموني، القيمه ديالهم لا فالور ديالهم اما كتزاد اما كتنقص. مثلا خليتي واحد الارض ديالك دي تيغان، خليتي واحد الارض مثلا هاد العام وبغيتي تصبر، مثلا بغيتي تبيع هاد العام وقلتي لا نصبر واحد 3 زون ولا 4 زون، واحد 3 سنين ولا 4 سنين مثلا، واش القيمه ديال ديك الارض غادي تنقص؟ راه من طبيعه الحال غادي تزاد، الاراضي كيتزادوا، دونك راه ما داخلينش في لامورتيسمون. دونك دابا غندخلو لي مو تكنيك ضروري ما نشرح. لا فالور دونطري لا فالور اما كتسمى لا فالور دونطري، هذه كتسمى لا فالور دونطري هي بشحال شرينا بالعربيه، هي بشحال شرينا داك الماتيريال اول مره، الثمن بشحال خديناه اول مره، لا بروميير من نهار اللي اول نهار شرينا فيه بشحال شرينا، هذيك هي لا فالور دونطري. ولا valeur d'origine بالعربية القيمة الحقيقية. La valeur d'entrée la valeur d'origine est le montant par lequel un élément d'actif est inscrit dans le compte au moment de son entrée dans le patrimoine. هو لا فالور هو داك المونطون، هو داك الثمن لو كل اليمون داكتيف اي انسكري دون لو كونت اللي كندخلوه الكونت ديال لو كونت ديال الشركه، ديال الممتلكات ديال الشركه. دونطري دون لا باتريمون هما الممتلكات ديال الشركه، وانه داك المبلغ الحقيقي ديال داك الايموبيلي باش خديناه مثلا في الاول، الثمن اللي شريتي به شي حاجه نهار، هو الثمن شريتي به شي حاجه النهار الاول، والشركه كتسجلو انسكري كتسجلو في الكونت ديال الشركه، في الكونت ديال الممتلكات ديال الشركه. باتريمون هما الممتلكات. سي كلير. On va la valeur d'origine est égale au coût d'acquisition. هي ديك لو كو الثمن اللي شريتي به، وديما لا فالور دوريجين كتكون اور تاكس،
pour les immobilisations acquises. قال لك la valeur d'origine est égale au coût d'acquisition. والثمن باش شرينا به داك l'immobilisation وكتكون ديما hors taxe pour l'immobilisation acquise par l'entreprise. هي داك الثمن باش خديتي مثلا سوا ماتيريال ترونسبور سوا آلة سوا تليفون وديما كتكون اور تاكس. ديما لا فالور دوريجين كتكون اور تاكس على حساب داك الممتلكات اللي شرات الشركة. لا فالور دوريجين est égale au coût de production pour l'immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même. قالك لا فالور دوريجين est égale au coût de production هو الثمن والثمن ديال الانتاج pour l'immobilisation pour عندك داك الثمن ديال الانتاج pour داك الاليمون اللي انتجناه par l'entreprise اللي تنتج par الشركة. دونك عندك لا دوغي d'amortissement. لا دوغي d'amortissement ولا كتسمى لا دوغي دو في. قلنا هي لا دوغي دو في probable et le nombre d'exercices d'utilisation normale de l'immobilisation. وكتعني مدة ديال الصلاحية ديال الحاجة اللي كنستعملوها. مثلا شريتي مثلا كاميو مثلا بقيمة ديال 10,000 درهم ياك، وقالت لك مثلا هاد المدة ديال الصلاحية ديالو 5 سنين مثلا العمر ديالو هو 5 سنين. هذيك هي لا دوغي دو في ولا دوغي دو في ولا كتسمى لا دوغي دامورتيسمون. عندها جوج سميات. امد الحياة بالعربية، امد الحياة. مثلا ملي قلتي لا دوغي دو في ديالو 5 سنين، ملي كتسالي ديك لا دوغي دو في ديالو ممكن انك تشري واحد ولا تقدر تبيع وتعاود البيع فيه. مثلا سالات لا دوغي دو في ديالو تقدر يا اما انك تشري واحد ولا تبيع. اما تشري واحد يعني هو هذاك الاليمون، مثلا شريتي مثلا شي اورديناتور مثلا ودوز لك مثلا في الشركه مثلا في لونتربريز دوز لك مثلا شي 3 ans وهذيك هي لا دوغي دو في ديالو. ديك هي مدة الصلاحية ديالو. تقدر مورا ديك 3 ans انك اما تعاود فيه البيع اما انك دير لي شونج اما انك تشونجي بان اليمون اخر، تشونجي بشي حاجه اخرى بشي بيس جديد او شي حاجه اخرى. زيد لو طون d'amortissement. لو طون d'amortissement est la coefficient هي واحد est une coefficient exprime en pourcentage. هي واحد الكويفيسيون exprime en pourcentage et qui s'enverra pour calculer la dépréciation annuelle d'immobilisation. كنديرو باش نحسبوا النسبة اللي كينقص بها داك الاليمون. هذاك هو اللي كيسمى لو طون دامورتيسمون. والعلاقة ديالو كالتالي: le taux d'amortissement dépend de la durée de vie probable. le taux d'amortissement كنرمزو ليه بالتي، وقلنا كنديروه يعني باش نحسبوا النسبة اللي كينقص بها داك الاليمون. هي واحد الكويفيسيون، هي الكويفيسيون واحد العلاقة اكسبريم اون بورسونتاج. كيكون اون بورسونتاج كيكون عبارة عن نسبة اون بورسونتاج qui s'enverra pour calculer la dépréciation annuelle d'immobilisation. وكنديرو يعني قلنا كنديرو نكالكيلي لا ديبريسيسيون انويل. كنديرو باش نحسبوا النسبه اللي كينقص بها لا ديبريسيون، النقصان اللي كينقص بها هذاك الاليمون. داكوغ. ها الغولاسيون ديالو ديما الخارج ديالو كيكون اون بورسونتاج. لو تي كتساوي 1 على ان فوا 100. هاد ان هي لا دوغي دو في. هاي لا دوغي دو في كنرمزو لها بان. شتا هي 1 على دوغي دو في. مثلا قالك شرينا شي حاجه، شرينا مثلا ان ماتيريال ترونسبور لا دوغي دو في 5 ديال لي 11. اوتوماتيكمون لو طون دامورتيسمون كيساوي 1 على 5 فوا 100
لو ديك النسبة اللي غتعطيك عطاك بالبورسونتاج، 1/5، عفوا 1/5 سنين فوا 100 اش عطاك هي بلاتي، يعطيك 20%، ماشي انا نعطيك 20%. وهادشي غادي نشوفو ان اكزيرسيس شامل هادشي كامل. المهم لانويتي دامورتيسمون كرمزو لها ب انويتي كرمزو لها ب l'annuité d'amortissement ou la dotation et le montant. إما كتسمى l'annuité d'amortissement ولا كتسمى لا دوتاسيون، جوج حوايج. إما كنقولو l'annuité d'amortissement ممكن كنرمزو لها ب ولا كنقولو لا دوتاسيون. et le montant هي واحد الثمن دو لا ديبريسيسيون ديال النقصان انويل ديال النقصان ديال داك واحد المونطون، الثمن ديال النقصان ديال دوك السنوات. سي بي باغ لي موبيليزاسيون ا لا فان دو شاك اكزرسيس كونطابل، هو المبلغ اللي كتفقدو ديك الحاجه ولا داك الماتيريال اللي حنا ديجا شريناه. بحالاش مثلا انا كشريت مثلا شي ماتيريال، ناخذ مثلا شريتي التليفون ياك، شريتيه العام الاول، شريتي مثلا نقول شريتي ب500 درهم ياك، شريتي واحد التليفون شريتيه ب500 درهم، بغيتي دوزتي بيه مثلا عام وبغيتي تعرف شحال نقص داك العام، بشحال القيمه ديالو، داك الثمن ديالو، القيمه ديال داك الثمن ديالو شحال نقص من بعد ما داز داك العام ياك. هاديك هي اللي كتسمى الانويتي. الانويتي هو المبلغ اللي كتفقدو ديك الحاجه ولا داك الماتيريال اللي حنا ديجا حنا شريناه في الشركه، بغينا نعرفو شحال كينقص يعني ما بين شحال كتنقص القيمه ديالو، شحال كنقص ما بين عام وعام، ما بين مثلا في 3 سنين مثلا ديرو دو في كانت هي 5 سنين، حنا بغينا نعرفو القيمه ديالو في 3 سنين بشحال غادي ينقص. هادي اللي كتسمى لانويتي. و بوغ كالكيلي لانويتي دامورتيسمون كنستعملو هاد الغولاسيون. لانويتي دامورتيسمون كتساوي لا فالور دونطري، يعني القيمه بشحال شريناه، الثمن بشحال شريناه اول مره، فوا لو طون دامورتيسمون، فوا لو طون دامورتيسمون. وغنديرو دي زيكزامبل غتفهم ان شاء الله اكثر. La valeur d'amortissement, le VNA. Le VNA est constitué par la différence entre la valeur nette d'amortissement et le VNA. Le VNA هي الفرق ما بين la valeur d'entrée et le cumul d'amortissement entre parties depuis l'acquisition de l'immobilisation. المهم قلنا لو في ان هو الفرق ديال لا فالور دونطري موان لو كومول دامورتيسمون. كنديرو الفرق ما بين لا فالور دونطري بشحال شرينا اول مره ناقص الكومول دامورتيسمون، والكومول دامورتيسمون لا فالور دونطري موان الكومول دامورتيسمون. وقلنا لو في ان هي المجموع، هي الكوميل دامورتيسمون. الكوميل دامورتيسمون شنو هو المجموع ديال الانويتي كل عام شحال فقد على حساب هو المجموع ديال دوك الانويتي. الكوميل دامورتيسمون هو المجموع ديال الانويتي. ماشي 3 سنين مثلا شرينا واحد الماتيريال في 2011 ياك، شرينا تليفون في 2001، حنا تليفون شرينا تليفون في 2011 شريناه ب500 درهم، في العام الثاني نقص ب200 درهم مثلا ياك، والعام الثالث نقص ب200 درهم. يعني بغينا نعرفو شحال نقص، شحال نقص. كنجمعو ديك الانويتي، كنجمعو 200 درهم مع 200 درهم، هي نقص ب400 درهم في دوك ديو زاني. هاديك هي الكومول دامورتيسمون، هي المجموع ديال لانويتي. الكومول دامورتيسمون المجموع ديال لانويتي كل عام شحال فقد على حساب ديك لانويتي. مثلا في 2010 شريت واحد التليفون مدة ديال الصلاحية ديال 5 سنوات،
المدة ديال الصلاحية ديال 5 سنوات، يعني ما غتسالي المدة ديالو. قلنا في 2010 حتى 2011 2012 2013 حتى 2015 هذا غتسالي مدة الصلاحية ديالو. في 2010 مثلا كيفقد 200 درهم، في 2011 كيفقد 200 درهم. بغينا نعرفو حنا الكيميل دامورتيسمون ديال 2010 و 2011. الكيميل دامورتيسمون هو المجموع ديال لي زانويتي، انويتي الاولى زائد الانويتي الثانية. داكوغ، وحنا غنشوفو هادشي دابا. غير حاول تلتقط معايا شي كلمات وغندير دي زيكزامبل وغتفهم هادشي 100%. شد هادشي وكتبيه عندك ولا شي حاجة. حنا جينا دابا ليكزيرسيس. دابا دازت 20 دقيقة، غنحبسو و ليكزيرسيس فاش لا سيونس بروشين. احلى متتبعين في العالم، بارطاجي لو ماكس لو ماكس لو ماكس والله. و إلا عجبكم الفيديو متنساوش تابوناو معنا في لاشين، دعموا القناة. وكان معكم اخوكم عماد بوهنان.